هذا المتدرب ده الحين بيبدأ اختباره. اسرع يا رجال. طبعا بينزل من ورا السيارة. بيتم يجلس على المجلس، يظبط الكرسي طبعا حسب طولك، والحزام بيكون على الصدر وعلى البطن. بيبدأ يشغل السيارة، بيدعس كلتش. تمام. بعد كده بيعشق الجير الاول، ينزل الهاند بريك. طبعا بيظبط مراياته. تمام. والحين بيبدا الاختبار. ساعة الاختبار خلاص. اوكي اوكي اوكي. يتحرك، يدي اشارة يمين، اشارة يسار، وبياخد مساره اول، ثاني، ثالث. سرعتك بتتراوح في الميدان ما بين 30 و40. ممنوع التجاوز في الميدان. اتجاه اجباري يسار في يسار. ده الحين بيوقف عند اشارة كف. قلنا يا رجالة عندي اشارة كف اللي هي قبل الخط، قبل كلمة ستوب اللي على الارض دي بمتر بيوقف. بعد كده بيجيب الجير الاول وبيتحرك اول تاني، بيحصل مطب بيهدي فيه، بيحصل منعطف يسار، بيدي اشارة يسار اتجاه طبعا اجباري. بعد كده بيحرك تاني تالت لحين ما بيوصل عندي اشارة كف تعتبر تالتة من نقطة البداية. طبعا هنا بيوقف قبل كلمة ستوب بمتر، بيوقف. تمام. بعد كده عندنا هنا ده طريق افضلية، وعندنا تقاطع طرق. ده الحين يا رجالة لو في هنا سيارة ما بيتحرك. لو في هنا سيارة عندي اشارة كف هنا بيفضل مكانه. ما في سيارة هنا بيبدأ يتحرك، والحين هو بيتقدم للأمام. وقبل ما يتقدم بيبص على يساره عشان ده طريق أفضلية وتقاطع طرق. تمام. قبل كلمة ستوب بيوقف. تمام. فض الجير طبعا أثناء الاختبار ما بيتحرك إلا لما المراقب أو من لجنة التحكيم هو بيقول له إيه اتحرك. طبعا بيدخل على التلبيكة. المرحلة الأولى من الاختبار بيدخل على الهادي أخوك، بيدخل بيدخل في منتصف الخط الأبيض، بيخش موسع نفسه، يخش ما بين الخط الأبيض والخط الأصفر. المسافة اللي ما بين السيارة والخط الأصفر لا تقل عن 25 أو نص متر. تمام. بعد كده بيخلي العمود ده في نص المثلث، في منتصف المثلث ده. تمام. طبعا هو بيشوفه من الداخل بزاوية 45. بعد كده بيكسر الدركسيون اخر شيء يمين، بيجيب الروس وبينزل المراية اللي على ايده اليسار للارض، وبيبدأ يرجع ناظرا الى المراية. قبل الخط الاصفر ب 25 سم بيوقف. تمام. بعد كده بيحول الدركسيون من اليمين الى اخر شيء يسار، وبيبدأ يرجع. خلاص وظيفة المراية اللي على ايده اليسار دي خلاص انتهت. ده الحين بيبص فين؟ على وش السيارة وبيرجع ستوب. بعد كده بيفضي الجير، بيشد الهاند بريك، يعدل من مسار السيارة. وكده بيكون اجتاز المتدرب في أول مرحلة اللي هي التلبيكة، ودي تعتبر أول مرحلة من مرحلة الاختبار. ده الحين واقف 100%. شايفين المسافة
اللي على ايده اليمين لو بص في المرايه دي هيلاقي المسافه اللي هنا قد المسافه اللي هنا، ومسنطر السياره كده واقف مظبوط. بعد كده بيدي اشاره يسار، بنبدا المرحله الثانيه. بيبدا يتحرك، يكسر الدركسيون اخر، بيطلع اليسار وبياخد مساره من الموقف الجانبي، وبيطلع اول تاني تالت. نهاية التقاطع الخطوط الأرضية بيبدأ يدي إشارة يسار، وبيخش على المرحلة التانية اللي هي الدوار، اللي احنا بنسموها تمرين التمانية. بيبدأ يخش يسار مع الإشارة، ويمين طبعا سرعتك بتتراوح فيها ما بين 20-25. بتخش طبعا على الجير التاني وبتطلع يسار في يسار، وبياخد مساره لحين ما بيوصل السيارة مكان ما ركبها. ده الحين ما انتهيت من الاختبار. في فاضل اخر شيء، ساعة ما بيوصل عند اشارة كف تمام بيقف يفضي الجير، يشد الهاند بريك، يشيل الحزام، وبعد كده بينزل من ورا السيارة، يطلع على الرصيف، يمشي على خطوط المشاة الأرضية لحين ما بيخرج من الميدان. وبكده بيكون اجتاز هذا الطالب أو المتدرب، والله ولي التوفيق.